السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. كنشكروا الناس اللي كيعاونونا ويساندونا في هذه القناة جديد الصغر، ودائما كنبغيو نشكروهم. والوصفة ديال اليوم هي salade ديال الروسة، salade تجي رائعة غزالة. نتمنى تروقكم. نبداو على بركة الله. عندنا البطاطا، عندنا الطون، عندنا الجلبانة، عندنا البيض، عندنا خيزو، عندنا الزيتون الزين، وعندنا المعدنوس الزين، عندنا مايونيزا والملح. نبداو على بركة الله. Oui. غتسلقوا واحد 3 البطاطات وجوج خيزويات، ضروري ديروا لها هكا باش تطلع لكم مزيان. عندي واحد 3 الخيزويات حتى هما. بعد ما دقينا هذا دابا نخويو شي الطون. الشلاضه اللي تجي هائلة هائلة. الطون، شوية جلبانه، فوق منها واحد 4 البيضات، نخلي وحده مزيان، نخليوها مزيان تجي فنه. كي نشطو ديالنا قربت توجد. نضيفو عليها المايونيزا وغنخليوه يتزين ان شاء الله. وغنخلطوها دابا. واحد شوية الملحة، غير شوية على حسب الذوق. نوليو نخلطو. اذا الشلاضه واجدة فنه. اذا الشلاضه ديالنا وجدات. نتمنى تروحكم وتشاركوا معنا في القناة وديروا j'aime باش تكبر القناة ديالنا ويوصلكم الجديد. والله يعاونكم ويسهل على كل واحد اللي تيعاوننا ويساندنا في هذه القناة، وشكرا لكم.